ما بعرف هو تحديث وشو صاير بسنابي، لك حذفته وطفيت التليفون. شفتكم كل الاساليب. والله معكم حق، اذا هيك الخربطه عن جد الله يعينكم. والله حذفته للسناب وحدثت وساويت وكثير شغلات، يعني ما بعرف شو عم بصير. يعني حتى الشركة ما بعرف هو تحديث وشو صاير بسنابي، لك حذفته وطفيت التليفون. شفتكم كل الاساليب عملتها. والمشكلة انه اول ما رجعت من الاردن في كم حدا اشتكى يعني، ففكرت انه من عندكم يعني المشكلة. بعدين صرتوا تزيدوا ننوش انه بتكوني بمكان بتصير مكان ثاني، يعني السنابات مو بس عم تنقطش وعم تتلخبط كتير كتير. ما بعرف شو بدي اعمل. هلا متاكدة انه نص الحديث صار بالكلام اللي عم بحكي انا، يعني عم بحكي موقع بعد شوي بكون بالمطبخ. هيك هيك عم يطلع السنابات عن جد. كتير ناس صارت عم تشكي بهذا الموضوع. ما بعرف كيف بدي احلها، والله ما بعرف. بالله ما بعرف، لا قسما بالله العظيم ما بعرف. ان شاء الله ما نكون جايبين للعيد يا ناس، بس لا شكلي جايبه. لا بالله ما بعرف، لا قسما بالله العظيم ما بعرف. ان شاء الله ما نكون جايبين للعيد يا ناس، بس لا شكلي جايبه، شكلي جايب امه للعيد. يا اخي مرات الواحد بيهلوس، بيحكي اشياء اصلا هي مو صايرة معه، بس اكيد بيكون عم يفكر فيها. لو ما عم يفكر فيها اكيد بعرف انا شو بدها تقلي. اكيد لو ما عم تفكر تعمل هذا الشيء اكيد ما كنت حكيته بنومك وانت عم تهلوس وطالع حرارتك. يعني ما في ما في خواص، ما في هرب انك تهرب، تهرب من حواء، مستحيل تهرب، مستحيل تهرب من الانثى، ما ممكن تهرب منها. بس والله ما عم بتذكر شو حاكي. الحمل هالشغلة شو بدي اعمل؟ بتطلع هدول حواض الزرع، يعني هدول خرجت تفني بواحد منهم. انا بتوقع انه النوش اذا اللي ببالي مزبوط. رح يصير تزرع فوقي كمان. هون شكلة قاسي، هون شكلة قاسي يا ساتر. هذا انا ولا هذا انا؟ شوف يا حبيبي، ليش هذا المزاج؟ ما مزحت انا، فتحت هيك عادي، عم كنا عم نتناقش. خفتي؟ شايفين ما عم طايقتني، ما عم تحملني. تفضلي يا عمري، تفضلي يا حياتي، تفضلي. تفضل حبيبي، تفضل. ما في حياتي. داعي يا عمري، في داعي. شو هالروائح الطيبة؟ شو هالريحة الطيبة هاي؟ شايف كيف نبجت ال اها خلصت. انا برأيي طفي تحتها. انا كثير خايفة. بدها كمان مي؟ لا مو على المي، كثير خايفة تكون حبة. زدتي لها مي وهيك؟ شو؟ زدتي لها مي ورجعت نشفت؟ شوية مي، لا طلع بس دبس البندورة غلط نحط لها الكمية. عرفت؟ حبيبي هلا طبخة أول مرة بنعملها يعني بالنهاية. بس أنا برأيي نتركها شوي كمان. معناتها زيدي لها مي. لا لا ما في داعي. لأن لا حاجتها. طفي تحتها وخليها مغطاية برأيي. بس الفلفل نار، والله مو حطيت هون بالصحن فلفل. كترنا كان قرنين حاط. حطيت جنبه عرانيس عم دوقك وكشر شربطت. ولي حتى انا ما بيسوالي الفلفل لانه انا خايفة يكون طعم بقلب المعكرونه. اكيد اكيد حبيبتي، ليش وين حاطين عند جارتنا نحن هي الفليفله؟ اكيد بقلب الطبخة. كنت لازم احطها مع المعكرونه، بتعرف كانت نزلت لوحدها. اي والله حطيتها بكير. تركتيها تنطبخ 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 عادي حبيبتي، السم من ايدك بناكل نحن. حبيبي في عنا لا بدنا ناكل، ما المهم تاكل انت بس. رمش لي بعيونك. المبكبكة ولا المقبقة؟ هاي الأكلة الليبية، الطبخة الليبية، المقبقة أو المكبكة ما عاد أتذكر خلص. ولازم طبعا الأغاني الليبية لازم على سباها. أيوة يا سلام عليك يا ننوش. الله الله، الريحة بتشهي. الأكلة تفوز طيبة والله، طيبة مبينة. يا حبيبي هاتي لأهلك، شيلي معي شيلي معي شيلي معي شيلي معي شيلي معي لأهلك، نزليها هيك. أيوة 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 أيوة. أوه. الله عليك يا الله، الله غير شكل. سلام يا سلام يا سلام. في ناس بيعملوها كبار، في منهم صغار، يعني اللحمة حسب كل. بيعملها. هلا نحن حطيناها هيك، هي ننوش يعني الحكومة هيك طلبت صغرنا للحمة. يا سلام يا سلام يا سلام. Perfect. ايوه لما خلصت الطبخة. وينهم وين اجتماع العائلة؟ ريحتها خطيرة خطيرة والله. وين وين؟ شوي خلى لشوف والله. يلا حبيباتي يلا. سلم بويا. عم شرشر. خلينا حماتي اللي هي حياتي. تفضل. بويا اللي رباكي، سلم ابوكي اللي رباكي. هيا سلم. لا الكلام مفهوم شوي، مو مثل الجزائر اصعب. حسب حسب الغنية. لا مش حتى الغنية ما فهمناها. ايه سلم ايديكم يا رب. ايوه ايوه ايوه، هذا الحشي اللي انحشى من بعده ما في حشي. يا رب. انت دقتيها شيء حره؟ ممتاز ممتاز ممتاز. ما هي بدك تشوفي الصوص، الصوص اللي بيكون حار. شو يا بابا؟ تاكلي اكله جديدة اليوم. على فكرة كثير طيبة. والله والله الاولاد رح يأمنوا عليها. هلا عمي، تفضل حبيبي ندوقك الاكل الليبي يا حبيبي. بدنا ناخذ رايك بالاكل الليبي. تفضل يا حبيبي تفضل. يلا تفضلوا يا جماعة تفضلوا. يا سلام عليكم يا سلام، والله والله مبينة بتشهي. ببلش انا بدي افوت فوتي، انا ما عاد فيني. يا سلام رجعنا يا جماعة، عشاء متأخر لأنه سبب فيديو بكرة حتشوفوا. سلام والله والله مبينة بتشهي. بالكاف بالكاف مو بالقاف ابدا. مو مبقبقة. انا جبت العيد فيه والله. أنا مبقبقة. المبقبقة انا كمان كتبوا لي. انا شو صار فيني؟ ناس تكتب لي المبقبقة وناس تكتب لي المبكبكة، يعني بالكاف. كان وقع فضعت، عرفتوا؟ معلش ما تاخذونا اخواتنا الليبيين، خلاص هي المهم النية انه انا قصدي انه هاي الطبخة يعني. بس هاي الفليفله الحارة كثير خايفة منها انا كنت، بس الحمد لله. قرب بابا لنشوف ليعطونا رايهم اهلي كمان فيها. هاي انا اول مرة بطبخ اكله ليبية. هاتي ماما هاتي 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 ثاني سخنة نار والله بدنا سخنة كثير والله نار. شوي شوي معناتها اسكبوا. عم تغلي. تعي ماما تعي يا عمري تعي. لا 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 الاولاد رح يحبوها كثير. ها مسكوب ماما مسكوب. بس ليكون اخذت لسنة حد دقيقة. على فكرة فيها كثير لحم حياتي عن جد والله. ما عم بحكي شيء انا حبيبتي، هي طيبة بلحماتها شيء طيب. جد اللحمة كثير مو؟ يعني عدس ضرورية. هاي طريقتها رهيبة اللي بيسووها بهذا المطعم، كثير طيب كثير. وهيك بيكون عشانا صار جاهز. آسفين يا جماعة جوعناكم والله، ما تواخذونا. بس ليكون أخذت لسنة حد. طيب. اللحمة كثير مو؟ يعني هي بالنهاية معكرونة رأيكم فيها؟ هلا كله بده يحكي. لا أنا شو بعمل؟ بمسك هذا القرن هيك وبطحنه طحن هون هيك، بعمل له هيك بننزل ماما حتى قصدي سخنة ما عاد عارفة أحكي. شوي شوي ماما شوي. مع البزر مع كله هيك روح فرمها هيك الفلفل الحار. لا طيبة سلم ايديك. ايش؟ لا يا حماتي دي انت حياتي. شلون يعني ما تعجبك؟ بابا تعال. بتحبني؟ لا مشان الدايت تبعك. طيب بابا هسه شوي انه بس انا بصراحة بحب الذرة مع ال يعني المبكبكه. المبكبكه تفضلوا. خليك معك. ان شاء الله ريتو الف صحة وهنا. هاي بس لحتى هيك انه نراضيكم يعني، عرفتوا شو؟ انه نحن ما لنا نسيانينكم، بس خلص اكيد رح نعمل لكم اكله ثانية تكون. حطي لها شوي. رح ننوش اكيد تعمل لكم اكله ثانية ليبية غير شكل. شو حطيتي ذره مبين؟ بسم الله. انا بحب الذرة مع المكرونه. بس ناقصه ملح. لا مع المخلل تمام. لا ما بده مخلل. بده. Thank you. Give me salt please. Wow مع مخلل. Wow. بدها ملح، ما فيها ملح. بسم الله. طيبة طيبة. حبيتيها ماما؟ صح. ما بدها شيء على فكرة، نحن تأخرنا فيها أصلا. ايه كثير طيبة. لحمة ظهرات، بتجيبوا ظهر الخروف. في ناس كتبوا لي بحطوها صغيرة، وناس كتبوا لي ما تقطع بحطوها هيك، وناس كتبوا لي كمان بحطوها قلب عظمة. صحتين. عجبتني عجبتني والله عن جد. عم دور على طبخات جديدة يا أخي. Thank you. Thank you, thank you so. أنا شو قلت لها؟ شو قلت لها اسمه للملح أنا؟ Salt. Salt، مزبوط. فكرت. صح فكرة هي. عادي تفتح. صحتين. معها يعني. طيب معه. بس بلا اللحمة بس مع هلا استوى المخلل، مشي حاله. بشهي. ماي. والله بشهي. بتعمل شغلة بالبيت غير والله غير. لا ماما قصدي حد، يعني حر مو حد، وما في حدودية لأنه تعملنا اياه بس نرجع بكون استوى جاهز. ميمي. الله يكرمك يا رب. كثير غريب كان اليوم.